لو نسيت باسورد ويندوز 11 وبتحاول تفتحه وحابب ان انت تكسر الباسورد ده او تتخطاه لاي سبب إن كان، كمل معايا الفيديو ده وانا هعرفك ازاي تعمل كسر او تعمل ريست للباسورد بتاع ويندوز 11 بدون اي برامج وبطريقة سهلة وبسيطة جدا يقدر ينفذها اي مستخدم حتى ولو كان مبتدئ. اهلا وسهلا بيكم، انا محمد غراب وشرفني جدا ان انتم بتتفرجوا على الفيديو ده. قبل ما اكمل اي حاجه في الفيديو لازم اقول تنويه كده، اللي انا يعني بأبرئ ذمتي من اساءه استخدام الشرح ده او الطريقه دي، واتمنى ان انتم يعني تستخدموها في الخير وما تستخدموهاش في ان انتم تنتهكوا حقوق الغير او ان انتم تفتحوا اجهزه الناس التانية. تمام؟ طيب مبدئيا خلينا ندخل في الموضوع على طول بدون اي اطاله، واحنا هنستغل الميزه اللي هي بتاعه الاكسسبيليتي. تمام؟ اللي هي الايقونه اللي انتم شايفينها دي، لما بنيجي نضغط عليها الصوت اللي انتوا سامعينه ده خاص اعدادات خاصه بذوي الهمم والناس اللي هي عندها مثلا يعني اعاقات معينه. تمام؟ احنا هنستغل التطبيق ده او البرنامج ده اللي احنا هنغيره بالسي ام دي او الكوماند برومبت او موجه الاوامر، بحيث ان احنا لما بنيجي نضغط هنا على الاكسسبيليتي يطلع لنا الموجه الاوامر علشان نقدر ان احنا نعمل كسر للباسورد بكل سهوله طبعا. تمام؟ طيب هنعمل كده ازاي؟ هنحتاج ان احنا نعمل ريستارت وندخل على حاجه اسمها ادفانسد بوت اوبشنز. طيب ده نعمله ازاي؟ هنيجي على القائمه بتاعه الباور ونضغط عليها، بعد كده هندوس على زر الشيفت الشمال من الكيبورد ونفضل دايسين عليه باستمرار، وبعد كده نختار ريستارت. كده جهاز الكمبيوتر هيعمل ريستارت. كده المفروض الجهاز عمل ريستارت وفتح الادفانسد بوت اوبشنز. تمام؟ اول حاجه هنحتاجها اللي احنا هنروح ترابل شوت، وبعد كده نختار ادفانسد اوبشنز، وبعد كده هنفتح الكوماند برومبت اللي هو موجه الاوامر. تمام؟ طيب خلينا الاول نروح يعني للدرايف اللي متسطب عليه السيستم. خلينا مثلا نشوف الدرايف سي، هنكتب سي ونقطتين فوق بعض وبعد كده ندوس انتر، بعد كده نعمل دي اي ار. تمام؟ زي ما انتم شايفين الدرايف اللي احنا هنلاقي فيه الفولدر اللي اسمه ويندوز هنا، ده اللي احنا محتاجينه. تمام؟ ممكن عندك يكون الحرف مختلف، لو ما لقيتش فولدر الويندوز ده في السي ممكن تجرب في الدي او في الاي او في اي حرف بعد كده لحد ما تلاقي اهم حاجه الفولدر اللي هو الويندوز. تمام؟ طيب احنا محتاجين ندخل فولدر ويندوز ده، هنكتب سي دي بعد كده مسافه نكتب ويندوز بعد كده اللي هو اسم مجلد، بعد كده ندوس على انتر. طيب احنا عايزين ندخل على فولدر اسمه سيستم 32 جوه الويندوز، هنكتب سي دي بعد كده سيستم 32. تمام؟ كده احنا جوه سيستم 32. من المفترض ان اعدادات الاكسسبيليتي اللي احنا عايزين نستخدمها ونبدلها بالكوماند برومبت ده الملف بتاعها اللي مسؤول عنها اسمه يوتلمان. تمام؟ زي ما انتم شايفين الملف اللي مسؤول عن السي ام دي اسمه cmd.exe. طيب احنا اول خطوه هنعملها هنعمل رينيم رن، هنكتب الامر رن REN وبعد كده utilman.exe، ده الفايل اللي مسؤول عن اعدادات الاكسسبيليتي، نغيرها نخليها يوتلمان مثلا وليكن 1.exe، بعد كده ندوس انتر. كده احنا عملنا تغيير للملف بالشكل ده او بالاسم ده. تمام؟ هنيجي بقى للملف اللي هو السي ام دي اللي هو cmd.exe ونخليه اسمه utilman.exe. تمام؟ علشان يغير اسم الكوماند برومبت للاعدادات بتاعه الاكسسبيليتي، بحيث احنا ندوس انتر طبعا عشان نطبق الامر، بحيث احنا لما نضغط على اليوتلمان او الاعدادات بتاعه الاكسسبيليتي يقوم فتح لنا السي ام دي مباشره. طيب احنا دلوقتي هنعمل ايه؟ هنقفل النافذه دي. تمام؟ وهندوس اكزيت اند كونتينيو تو ويندوز 11 علشان يفتح معانا ويندوز 11 تاني او مره تانيه. جهاز طبعا هيعمل ريستارت، الويندوز بيفتح طبعا زي ما انتم شايفين. هنفتح النافذه بتاعه تسجيل الدخول. تمام؟ هنا بقى المفروض لما نيجي نضغط على اليوتلمان او الاكسسبيليتي يفتح لنا الايه؟ السي ام دي. تمام؟ هنضغط عليها بالظبط كده فتح لنا الايه؟ السي ام دي او النافذه بتاعه موجه الاوامر. هنكتب الامر ده كنترول مسافه يوزر باسوردز 2، بعد كده ندوس على انتر. تمام؟ بيفتح لنا طبعا الويندو اللي انتم شايفينها دي. طبعا اليوزر الاساسي بتاعي اللي هو اسمه غراب، وفي كمان يوزر اسمه ادمنستريتور، ولو انت عندك يوزرات تانية مختلفة بتبان هنا طبعا في القائمة. طيب اليوزر اللي انا عايز اعمل له ريست هو اليوزر اللي اسمه غراب. جميل جدا. تمام؟ هنحدد اليوزر اللي احنا عايزين نشيل الباسورد من عليه، وهنيجي نضغط هنا على ريست باسورد. طبعا زر ريست باسورد ده لو مش متاكتف عندك ده معناه ان اليوزر بتاعك هو مايكروسوفت اكونت، وده مش هينفع تفتحه الا بطرق تانية صعبه شويه، اقصد بصعبه شويه اللي هي صعبه على المستخدمين المبتدئين، لكن دي مش مشكلتنا. الطريقه دي طبعا بتنفع مع اللوكال اكونت. تمام؟ هتختار الاكونت اللي انت عايز تفتحه، بعد كده تدوس على ريست باسورد، هطلع لنا النافذه الصغيره دي. هتعمل باسورد جديد. لو انت عايز تعمل باسورد جديد
جديد لليوزر هتكتب مثلا باسورد هنا وتكرره مره تانية، بعد كده تدوس اوكي. تمام. لو انت عايز اليوزر يفتح على طول بدون باسورد، تمام، هتقوم دايس اوكي على طول، وبعد كده تدوس اوكي، وبعد كده تقفل السي ام دي ده خالص. هتيجي على اليوزر هنا، طبعا احنا شلنا الباسورد اللي احنا ما دخلناش باسورد، يعني ما عملناش باسورد جديد. بمجرد ما بتدوس على الزر ده اليوزر بيدخل معاك مباشره، وكده انت كسرت الباسورد بتاع اليوزر. تمام. زي ما انتم شايفين كده اليوزر فتح. تمام. لو جينا بقى ندوس على الت واف 4 مثلا، وبعد كده اخترنا ساين اوت، عملنا ساين اوت كده، احنا بنخرج يعني من اليوزر ورجعنا لصفحه تسجيل الدخول تاني. طبعا زي ما انتم شايفين كده اليوزر يعني متاكتف عليه الزر اللي هو ساين ان اللي يخليك تدخل عليه على طول، لاننا طبعا احنا شلنا الباسورد. لكن فضلت مشكله واحده، ان الاعدادات بتاعه الاكسسبيليتي لو ضغطت عليها هتفتح لك السي ام دي. طبعا ده ممكن يسبب لك يعني بعض المشاكل في الويندوز، لان طبعا اعدادات الاكسسبيليتي مهمه جدا وممكن يعني تحتاجها في اي وقت من الاوقات. طبعا ده هيلخبط لك الدنيا شويه لما تيجي تكتب سي ام دي، فهيفتح لك حاجه تانية. تمام. فاحنا الحل دلوقتي اللي احنا نرجع تاني نعيد تسميه الملفات دي عشان نرجع كل حاجه لاصلها. طيب هنعمل ايه؟ هندوس على الايقونه بتاعه الباور هنا، وبعد كده برضو ندوس على زر الشيفت اللي في شمال الكيبورد، وبعد كده واحنا ضاغطين بالاستمرار على الزر ده بنضغط على ريستارت. الجهاز بيعمل ريستارت مره تانية، وبعد كده الجهاز بيفتح على الادفانسد بوت اوبشنز زي المره اللي فاتت. هنروح برضو للترابل شوت، وبعد كده ادفانسد اوبشنز، وبعد كده كوماند برومبت. هيفتح معانا الكوماند برومبت. برضو هنروح للدرايف اللي هو السي، وبعد كده هنعمل سي دي او تشينج دايركتوري للفولدر اللي اسمه ويندوز، وبعد كده بنروح سي دي برضو سيستم 32، وبعد كده بننفذ الامر رينيم اللي هو الرن، وبعد كده يوتل مان دوت اي اكس اي نرجعه تاني سي ام دي زي ما كان بشكل طبيعي جدا. تمام. وبعد كده ندوس على انتر، بعد كده نرجع ليوتل مان 1 تاني، يوتل مان 1 دوت اي اكس اي ليوتل مان فقط دوت اي اكس اي، وبعد كده ندوس على انتر. طيب كده احنا خلصنا. لو عملنا الامر ريبوت زي لينوكس كده هيعمل ريستارت ولا لا؟ مش هيعمل. طيب خلينا نكتب اكزيت علشان نطلع، وبعد كده ندوس كونتينيو لويندوز 11. نيجي مثلا لنافذه الدخول دي، تيجي على اليوتل مان تضغط عليها، طلعت اليوتل مان مرة تانية زي ما انتم شايفين بشكل طبيعي. وبكده احنا وصلنا لنهاية الفيديو. لو استفدتوا من الفيديو اهم حاجة ما تنسوش تعملوا لايك علشان تدعمونا، وتشتركوا في القناة لو ما كنتوش مشتركين، واهم حاجة تفعلوا زر جرس التنبيهات للكل علشان يوصلكم اشعار لما يكون في فيديو جديد. انا محمد غراب، وده كان فيديو النهاردة. اشوفكم في فيديو قادم ان شاء الله على خير. سلام.